السلام عليكم. السلام عليكم. donc شوف بعدا واش شي recordé. راه يلاه ساليت الخوت، هانتوما كما كتشوفوا راه déjà ساليت ال record واني تخلص déjà ال titre، mais غير على وديتكم غادي نعاودو. شوف دابا غادي في الاول طلبنا titre foncier، شهادة الملكيه. donc هاد le site هذا ديال المحافظة غادي نحاولوا نطلبوا منه. غنوريكم اليوم كيفاش تقدروا تطلبوا بوحديتكم بلا ما تطلبوا حتى شي واحد. Certificat de propriété، plan cadastral وال calcul de contenance. Certificat de propriété راه déjà طلبناه، la même chose اللي كنديرو plan cadastral و calcul de contenance. دابا certificat de propriété راه déjà دوزتو، غادي نطلب معكم ال plan cadastral. نفس الخوت ديال نفس les étapes، حاولوا غير تركزوا معايا شي شوية. Donc première des choses كيما درنا هنا، ها هما كتعطيك ال certificat، plan cadastral و calcul de contenance. كنديرو plan cadastral، demande de plan cadastral particulier. نشوفوا بعدا، OK he's sharing. هنا الخوت كنديرو particulier ونعمرو les informations ديالنا. بوم بوم le nom، donc هنايا il suffit غير عماني. ال choix، donc انا كتختار la carte nationale، passeport ولا carte séjour. حنا tant que des citoyens marocains نطلبوا غير هذاك. هنا شوف، هنا ردوا البال علاش عطاتني l'ICE، حيت درت انا professionnel. غديروا غير particulier ما غيعطيها لكش. ودير rue، donc la rue، la ruelle و l'email ديالك مزيان. هنا les informations sur les titres fonciers خصكم تردوا البال. علاش هنا كتطلب donc ديك ال certificat ولا ال plan cadastral ولا calcul de contenance، هذوك les certificats كاملين كيكونوا تابعين لواحد ال cadastre. اش من cadastre؟ واش ديال اكادير، واش الحوز، واش بن سليمان، واش ازمور، واش ازيلال. هنا بالنسبة le cas ديالنا حنا مثلا الرشيديه، titre non ماشي réquisition، وكندخلوا ال numéro ديال le titre. ال numéro ديال le titre كيكون بلاتي نشوف بحال le cas ديالنا هنا مثلا 38 44 slash. ديك ال slash اللي كتلقاو راه كيكونوا فيه deux، كدير enregistrer. هادي ردوا لها البال، راه الا ما درتيش هاد le plus ما كتزادش هنايا. من بعد كنديرو confirmation ديال هاد le code اللي قدامنا، كندير j'ai lu j'accepte les mentions légales suivant. هنا voilà ها هو الثمن الخوت ديال ال plan cadastral. راه la même chose بالنسبة لل titre foncier، بالنسبة لشهادة الملكية ولا plan cadastral راه نفس الثمن 100 درهم 100 درهم. انا كندير numéro التليفون، نردو البال نمره التليفون هنا حيت غيوصلكم فيها واحد le code de validation. بوم انا ما وصلنا، راه طلبت، راه déjà عندي الخوت انا titre foncier، غير طلبتو على وديتكم. Mais الغالب الله لقيت في التالي حتى ساليت la vidéo لقيت راه ما تونريجستراش، ماشي مشكل نعاود نطلبو هاد ال plan cadastral. بوم passer la commande. هنا كنعمرو les informations ديال carte bancaire ديالك، ردو البال مزيان، فيريفيو. Après دابا هنا غيعطينا le code ديال ال validation. OK حنا وصلنا من la banque، حنا هما الناس اللي باغيين ندخلو وندوزو هاد le paiement. Voilà هنا كتكون تمات العملية. Voilà votre paiement a été accepté. ها هي الاولى 100 درهم، هنا راه طلبنا بها ال plan cadastral، وها هي الاولانية هذه طلبنا بها شهادة الملكية titre foncier. دابا غادي ندوزو نعاودو نرجعو لل site officiel وغادي نطلبو هنايا calcul de contenance، صافي ديال الاحداثيات، نديرو ال demande. من بعد الخوت فاش كطلبوا déjà بعدا باش ما ننساش هاد القضية، فاش كطلبوا كتوصل هاد ال reçu de paiement كيوصلكم واحد le code بلي راك طلبتي، كيوصلك ال message التليفون اللي دخلتي نمره التليفون راه كيوصلك فيها message واحد الكود. داك الكود غادي نوريكم من بعد فين غادي تقدروا تدخلوه باش تيريو الشهادة ديالكم. صافي نكملوا هنا ال calcul de contenance. Donc la même chose، نفس la procédure، c'est simple الخوت، ما كاين لاش تمشيو عند شي واحد اخر يحسب عليكم شي حاجة اللي ما. Donc voilà, donc la même chose، نفس ال titre، c'est normal غيكون نفس ال titre. كنطلبوا ليه ثلاثة ديال les pièces ديالو. وردوا البال هنا حيت هذا راه parfois يقدر يدوز واخا تكون غلط فيه، ويعطيك شي titre واحد اخر ديال شي مدينة اخرى ولا، وغتكون خلصتي وخصك تعاود العملية à nouveau. donc ردوا البال الخوت مزيان هاد ال titre هذا، راه حتى انا وقعت لي déjà، كنت غلطت في هاد ال numéro ديال ال titre، باش ما توقع لكمش حتى نتوما. Bon, et après le numéro de téléphone. OK، انا غيوصلنا الكود. هنا كنساينو. Bon، يلا même chose بحالو بحال plan cadastral و titre foncier. Donc هنا كنساين le code مزيان، ها هو 7. هنا كنكونو سالينا. هنا سالت la vidéo، نتمنى تكون ما طولتش عليكم، استفدتوا. حاولت نشرح قدر المستطاع la vidéo باش تفهموا كاملين. باقي عندك شي تساؤل ممكن تخليه لي في commentaire وغادي نجاوبك، وفي صندوق الوصف غتمشيو غتلقاو واحد ال formulaire يمكن لك تعمرو دابا انت ولا انتي، وتاخذوا معايا استشاره معمارية. تبارك الله عليكم.